السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد من فيديوهاتي. ان شاء الله تكونوا كاع بخير وصحتكم لاباس. رحب كاع المشتركات الجدد اللي انضميتوا لينا، ولا اول مرة تزور قناتي نقول لك اشتركي وفعلي الجرس هكا باش يوصلك كل جديد ان شاء الله. شوفوا البنات، جبت لكم اقوى مشروع صيفي مربح. على بالي كي شفتوه كاع تفكرتوا الطفولة تاعكم وتفكرتوا الذكريات، يعني ما كاش اللي ما كلاتش هاد les glaçons كي كانت صغيرة، وحد الان مازال يتباعوا. هذا المشروع يقدروا يديروا حتى صغارات، يعني العزبات هكا، صغارات اللي يقراو في ال lycée، في الجامعة، دخلي هكا مصيرفه مليحة في هذا الصيف. يعني مشروع مربح، كي نقول لكم مربح جد مربح، براس مال صغير، يعني ما كاش راس المال، غير شوية صرف تشري فيه هاد ال grenadine. هنايا انا درت لكم بذوقين، بال fraise والليمون. شوفوا كاين تاع الرمان، كاين تاع النعناع، بصح هادو هما الاذواق الشابة بزاف، وخاصة تاع ال fraise كاع يبغوه هذا الاحمر. شوفوا البنات، هاد الاسعار تاعه ماشي غالي بزاف، كاين اللي يبيعوه 15 mille وكاين اللي يبيعوه 18 mille. نتوما شرو عند ال grossiste هكا باش تطيحوا غاية. هاد الاعواد نتاع les esquimaux، paquet فيها 50 دير normalement 10 mille ولا 12 mille. شريو على ال grossiste كما قلت لكم، على اللي يبيعوا لوازم الحلويات. كيسان jetables عندي من هاد النوع فيها 100 دير 20 mille كيما شفتوا. بصح شوفوا، ننصحكم بواحد الكيسان رخاص على هادو، هادوك اللي يمدوا فيهم la crème، اللي يبيع فيهم مول la crème هكا يبيع لك في ال pot، هادوك 100 كاس يديروا 10 mille، يعني غير رخاص وشوية صغار على هادو. هادو انا ما عمرتهمش حتى للفوق، تسمى كي تشرو الاخرين نيشان تعمروهم حتى للفوق هكا وتجي رابحه. شوفوا البنات، الكيسان jetables لما تهرسوش، كي تكونوا هكا تخويو فيها حاولوا ما تزيروش عليهم باش ما يتهرسولكمش، باش تقدوا تخدموا بهم مرات واحد اخرين وهكا تقعدي رابحه. شوفوا، اول حاجة نقولوا بسم الله ونفوتوا، نديروا بهذاك الكاس تاع jetable نعبروا كاس معمر حتى للفوق تاع ال sirop، ونزيد له بنفس الكاس نزيد ربعه نتاع الماء. شوفوا، بزاف اللي يخدموا بهذا العبر، يديروا ربع كيسان في واحد كاس تاع ال sirop، بصح انا حقيقة زدت ربع كاس تاع ال sirop. دوك تشوفوا معايا هكا باش يجي حلو بزاف، خاطر ثاني هاد les glaçons كي يقعدوا في la glace ويجوا يمصوهم كي شغل هذيك الحلاوة يقلعوها ويقعد غير la glace، مالا يولي ماشي بنين. نتوما باش يجيكم بنين وتصيبوا اقبال بزاف من الدراري، نقول لكم خدموا بهذه الطريقه، كاس وربع، يعني زيدوا هذاك ال sirop كما نقولوا ما تشحوش فيه، هكا كونوا يدكم شوية كريمة، وكونوا متاكدين باللي هذا المشروع كي نقول لك غادي تدخلي منه شكاره دراهم، تدخلي منه شكاره دراهم، وغير مع اطفال الحي تاعك. يعني ما كانش حي ما فيهش اطفال، عندك خوك صغير ولا عندك ولدك صغير يخرج برا ويوري لهم، يقول لهم رانا نبيعوهم، يبقى هو يجيب لك صحابه، يجيب لك صحاباتها غير من الحي ويشرو من عندك. شوفوا، تبيعوا الواحد ب 2000. هاد الكمية انا اللي خدمتها، هذه اللي راكم تشوفوا فيها، شفتوا ما فيهاش مقادير بزاف، القرعة تاع ال sirop مازالت معمره نفسها، عاود خدمت بها هذاك الصفر تاع ال citron. المهم خرجت لي 8 من هادو نتاع ال fraise و8 citron، في المجموع 16، ياك 16 كاس نبيعوه ب 2000 تجينا 32000. شوفوا، 32000 غير دروك صايرة كي رديتي حق السلعة تاعك. لا شريتي هذاك ال sirop ب 15 mille، هيا في زوج بهم 30000. وشوفوا القراعي مازال معمرين، يعني تردي حق ال sirop ويبقى لك sirop باش تخدمي زوج خطرات ولا ثلاثة واحد اخرين. تسمى مشروع جد مربح. كيسان ما راكيش خاسرة فيهم بزاف، 20 mille راها فيها 100. هاد الاعواد كيف كيف ماشي غاليين، يعني طيحوا في واحد الربح ما شاء الله. هنا شوفوا، نوريكم هذه الطريقة باش هذاك العود نتاع les esquimaux يجيكم في الوسط، ما يجيش هكا مايل وعوج، وفي نفس الوقت باش ما تلصقش هذيك الريحة تاع ال congélateur فيهم، يعني يجوا بنان ما يجوش فيهم الريحة تاع ال congélateur. كيما هكا نغطو كل واحد papier film، نتقبو من الفوق بالخدمة تقبه غير صغيره، ونوقفوا هذوك الاعواد نتاع les esquimaux، يجي هكا العود في الوسط، يعني يجي في الوسط نيشان، ما يجيش هذاك العود مايل. شوفوا، لا مال من تحت معليش، هكا راني نحوس نخليه في الوسط نيشان، بصح لا مالكم من تحت معليش، المهم من الفوق راه جاي في الوسط كما راكم تشوفوا. غادي نوريكم حتى الطريقة تاع papier film كيفاش تقصيه باش ما يجيكمش واعر وما تضيعيش منه بزاف. شوفي، تحطيه فوق ال potager هكا، تسرحيه، تقصيه وتقصي الواحد على زوج، يعني باش ما تضيعيش بزاف، خاطر بقيتي غير بيديك تقطعي تعاودي تضيعي منها بزاف. كل حاجة ديروا لها حساب. وبنفس الطريقة اللي درنا تاع ال fraise نعاود نديرو تاع ال citron كيف كيف. تاع الليمون درت هذاك ال jetable، كاس تاع jetable معمر، ونزيد له ربع كيما هكا كيما درنا تاع ال fraise، ونزيدو 4 كيسان تاع الماء. يعني طريقه سهلة مهله، وكما قلت لكم البنات زيدوا هذاك الربع نتاع ال sirop من الفوق، خاطر غير بكاس يجي شوية هكا ناقص حلاوة، هو حلو بصح la glace تاني ينقص الحلاوة، بصح هكا بكاس وربع تجيكم نيشان. خلطوا مليح. هنا بالنسبة للون انا زدت شوية pâte d'arôme تاع الليمون، الا كان عندكم ديروا هذيك النقيطه، يعني نقطة صغيرة ماشي بزاف، ما كانش عندكم تقدروا تستغناو عليه. انا كان متوفر عندي زدت غير على جال هذاك اللون، بصح خلطوه مليح. شوفوا كي زاد لي في اللون ونعمرهم. انا عمرتهم فوق هذاك الخط شوية، بصح نتوما لا شريتو هذاك تاع اللي قلت لكم يبيعوا فيهم la crème، هذوك تعمرهم حتى للفوق، وثاني نقاموا لكم رخاص رخاص على هادو. كيما هكا papier film، يعني الطريقة راني وريتها لكم، تقصيها في النص وديري كل واحد في جهة، ونديروا الاعواد بنفس الطريقة. بلاصيهم كاع في plat هكا هكا، عمريهم في plat باش تجيكم ساهله هكا في ال congélateur، ما يدفقوش ولا يطيحوا، وتدخليهم ليلة كاملة في ال congélateur. ماذا بكم هاد الخدمة تخدموها في الليل، الصباح تلقاوهم واجدين. يعني الصباح هكا كي يخرجوا ولادكم مع 10، كاين اللي يخرجوا 9:30 يلعبوا عند الحي عند الباب، هكا واحد يقول لصحابه، هي تقول لصحاباتها، ويجوا يشروا عليكم. شوفوا هذه ما بغيتش نقلعها من المونتاج، غير زيرت على الكاس كيما شفتو طارت، يعني تتنحى بكل سهوله. زيد نقلع معاكم واحد اخرى، هكا كي تكون مكلاصيه بزاف هكا بيدك شوية بوجيها وهكا تدوريها تنقلع، يعني تنقلع معاكم بكل سهوله، ما تخافوا منها ما والو. هنا نتوما كي يجوا يشروا عليكم ما تعطولهمش الكاس، يعني كي تجي عاد تخرجيها من ال congélateur هكا تحليها من الكاس وتعطيها لهم كيما هكا، والكاس تعاودي تخدمي به مرة واحدة اخرى. تسمى كي قلت لكم مشروع مربح، مشروع مربح جد جد مربح. نتمنى البنات تجربوه هكا، اللي بناتكم اللي كنتوا تفرجوا فيا امهات ولا بناتكم يبغوا يسيو هكا مشروع في الدار، وروهم هذا الفيديو يتكلوا على ربي ويسيوه، واللي نجحت في هذا المشروع تجي تخلي لي تعليقها كما كل مره. شوفوا البنات، لو كنتو تسكنوا في حي شعبي هكا بلاصة فيها les bâtiments، فيها ستاد، فيها الدراري بزاف، واحد يقول واحد، شوفي الا قدرتي تبيعي 100 كاس في النهار عندك 200 الف في النهار، في الشهر عندك 6 ملايين. يعني حاجة سهلة مهله بدون راس مال، بلا تعب، بلا ما تشعلي الكوشة والفرن والسخانه والطياب والشياط، يعني ساهل ماهل. هذه هي غاليتي اللي جربت المشروع ونجحت فيه، تعاود تخلي لي تعليق. انا عطيتكم فكره، نقول لكم ما تنساوليش هذاك ال j'aime وهذاك التعليق الحلو كيفكم. الى فيديو قادم، استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. السلام عليكم.